يوم أغر من الزمان مشهر. يا صائما ترك الطعام تعقبا، أضحى رفيق الجوع والأهوال، أبشر بعيدك الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، طوبى لكم يوم أكملتم عدة شهركم وأخذتم زكاة فطركم وجددتم بالتكبير لربكم، والتكبير أبلغ لفظ في معاني التعظيم. وشعيرة من شعائر الدين شرع العيد إظهار السرور والأفراح، لا إشعار الحزن والنواح، ولا تذكر الأوجاع ونكس الجراح. لا حزن يعلو فرحة شرعت في يوم عيد، ويوم العيد أفراح. فأعلنوا الأفراح واغفروها، واشكروا السعادة وعظموها، وبدلوا غيبة الأحزان، وروحوا الأبدان، وأدخلوا السرور على